السلام عليكم، الله يساعدكم يابا. جتنا اليوم هاي السيارة المارك محركها ونجي جيرها مو تمام، نمرة الواحد عنده مو تمام. نزلنا الجير، هذا الجير القديم نزلناه، وهذا الجير الجديد. هذا شنو يجي فنديشن ما بي، ومدفع ماكو، والجير كهربائي. الموديل مالته يختلف. رجع علي المدفع، هذا المدفع نغسله غسله مضبوطه على حسب الاصول، ويرجع الفنديشن مالته القديم يرجع عليه. ذاك الموديل يختلف عن ذا الموديل، هو نفس الجير نفس الشيء، هذا كهربائي هذا كهربائي، بس عند المدفع والفنديشن يختلف. ان شاء الله نشدهن ونكملهن على حسب الاصول، وترجع السياره بلاديه على حسب الاصول.